Guys، اليوم حعلمكم كيف ندمج الشعر في Sakura School Simulator. يلا go. اعلانات، مكروه الاعلانات دائما. Okay، اعلانات. Okay، يلا go، 3 2 1 go. لفة بارا. استنى ذا يحمل، ذا هو اللي يحمل دائما، هذا دائما يحمل. هذا الخط مرات يعني شوي يتأخر، وإذا حتى كمل مرات يتأخر، فيلا استنى. هنا حاعطيكم تعليمات، يعني أقولكم كذا كذا لا تسوون كذا أو كم مو كذا مثلا. سوف هنا نروح على بيت ال boy. Oh my God، ايش تصير؟ صراحة تسوون تحطون ايدكم بعدين كذا، هذه تكبسوها عشان ايش؟ عشان ايش يصير عندكم شخصيتين. بس عشان اوخر يد البنت جيب دي كذا. هسه راح نوخر الولد لان شوية تجي مهمته، نحكي وياها مو تثقينه مثلا، ونلبسها لبس هذا. فينو هذا؟ بس ما اعرف ايش دائما، يعني هذا السي ونهايته واحد هذا. بعدين تشيلوها، لازم هذا ال look دا، لازم هذا اللبس لازم ضروري لانه okay. طبعا وقعت ما اعرف ليه. Okay، بعدين نشيلها. Okay، نشيلها، راح تصير عندنا كذا، نتركها. بعدين نروح فين؟ نروح هنا على الملابس، تروحون تختارون اي شعر. انا بالنسبة لي بختار ذا الشعر عادي كله حلو. Okay، بعدين تروحون تختارون اي look يعني انتو تحبون. هسه راح تقولون ايه شنو هذا؟ هذا الشي طبيعي جدا. تروحون على تبع ال hair اللي هي هذه تبع ال hair. بعدين على ذاك لون الشعر، من ايش رايكم بس لون الشعر هذا حيكون لون الشعر اللي دائما يكون، وكمان هذه لون العيون راح تكون دائما لكم، او ارجعها القديم انتو لكم الشخص. شوفوا راسها اختفى، شوفوا كثير حلو. هسه راح وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. فيديو شوي قصير، بس اتمنى انكم استمتعتوا وعرفتوا كيف ندمج الشعر. و bye. كانت معاكم جست نبوة على قناة اليوتيوب. قربنا كثير على 50 مشترك، تقريبا مقالنا مشتركين ونوصل، فيلا شدوا الحزمة وصلونا 50 مشترك. Bye guys.